بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أبنائي في هذه المحاضرة بعنوان الكاردياك اوسكالتيشن. قبل ما أدخل في الكاردياك اوسكالتيشن لابد من إضافة مقدمة عن الكاردياك اناتومي والكاردياك فيسيولوجي. فبدري زي بدء لابد إن احنا نتعرف على السيرفيس اناتومي اوف ذا هارت. فدي بالنسبة لنا الاسترنال، ودي الاسترنال انجل، دي المانوبري ستيرناي، وده البادي اوف ذا ستيرنم، ودي الاكزيفويد بروسيس. قصاد الستيرنال انجل بالظبط موجود السكند ريب، بعدين الثيرد ريب، بعدين الفورث ريب، بعدين الفيفث ريب، بعدين السكس ريب. الريب رقم 7 اللي هي بتشكل الكوستال مارجن اللي بتلحق معاها الريب رقم 8 والريب رقم 9 والريب رقم 10، وبعد كده الريب رقم 11 و12 دول اللي هم الفلوتنج ريبس. الهارت موجود ما بين الميد لاين والليفت ميد كلافيكولار لاين، ما بين السكند ريب والسيكس ريب. عشان كده الاريا اوف ذا شيست which lie in front of the heart دي يقال عنها البريكورديوم. البريكورديوم اللي هي الاريا اوف ذا شيست which lie in front of the heart. طيب لما نيجي نبص على المنظر الجانبي للهارت بنلاقي والله الاسترنم موجوده من قدام كده، وده الفرتبرال كولامون. فالهارت موجود في حته في الشيست بيقال عنها الميدل ميدياستاين، لان الكافيتي بتاع الشيست بتقسم الى 3 الى 4 ريجون. الريجون اللي فوق الهارت اللي هو سوبيريور ميدياستاينم، والريجون اللي فيه الهارت الميدل ميدياستاينم، وقدام الهارت اللي هو ورا الاسترنم بيسموه ريتروسترنال سبيس او البريكاردياك سبيس، ده موجود فيه الساينس جلاند والريتروسترنال فات. وورا الهارت اللي هي البريفرتبرال او الريتروكاردياك سبيس ده اسمه البوستيريور ميدياستاينم، وده فيه ستراكشرز معروفه خالص اللي هي الاسوفيجاس والتراكيه، وبينهم حاجه اسمها ريكارنت لارينجيال نيرف. طيب الموست انتيريور ستراكشر اوف ذا هارت اللي هو الرايت فنتريكل اللي هو مواجه للشيست وول على طول، يفصلوا عنه الريتروسترنال فات والسايمس جلاند، والموست بوستيريور ستراكشر اللي هي مريحه على الاستراكشرز اللي في البوستيريور ميدياستاينم ده الليفت اتريوم. عشان كده لو فوجئنا بطلق ناري دخل في الفرونت اوف ذا شيست يبقى قطعا هيدخل في الرايت فنتريكل، ولو دخل فروم ذا باك يبقى هيدخل في الليفت اتريوم، ولو حبينا نخليه يدخل في الليفت فنتريكل المفروض يتضرب من ناحيه الليفت اكزيلا، ولو عايزين نضربه في الليفت اتريوم هنضربه من الناحيه الرايت. يبقى ده منظر الهارت في الانتروبوستيريور دايمتر، وده في الانتروبوستيريور فيو، ده منظره فين؟ في اللاترال فيو. الهارت زي ما حضراتكم عارفين عباره عن 4 تشامبر، 2 اتريوم رايت وليفت اتريوم، و2 فنتريكل اللي هم الرايت والليفت فنتريكل. الرايت فنتريكل بيخرج منه البلمونري ارتري، والليفت فنتريكل بيخرج منه الاورطه، والاثنين محكومين بالميترا بالاورتيك فالف وبالبلمونري فالف. طيب البريشر جريدينت اللي موجوده في الديفرنت كاردياك تشامبر زي ما حضراتكم عارفين، الليفت اتريوم فيه البريشر من 0 ل 5، الرايت اتريوم من 0 ل 5، الليفت اتريوم من 6 ل 12، وبعدين الرايت فنتريكل من 0 الى 25، والليفت فنتريكل من 0 الى 120. اقول تاني يا ولاد عشان تعرف ان البلاد بيعدي من التشامبر للاخرى عن طريق البريشر جريدينت. فالرايت اتريوم البريشر اللي فيه من 0 ل 5، الليفت اتريوم البريشر اللي فيه من 6 ل 12، الرايت فنتريكل من 0 الى 25، والليفت فنتريكل من 0 الى 120. البريشر اللي في البلمونري ارتري من 10 ل 25، والبريشر اللي في الاورطه من 80 الى 120. برضو افتكر كويس ان الاتريوم بينفصل عن الفنتريكل بالاتريو فنتريكولار فالف اللي هو الترايكاسبيد على الناحيه الرايت والميترال على الناحيه الليفت. وافتكر كويس ان الجريد فيسلز اللي هم الاورطه والبلمونري ارتري بينفصلوا عن الفنتريكلز بالاورتيك فالف والبلمونري فالف. وافتكر كويس ان الليفت فنتريكولار سيكنس 3 times more thicker than right ventricular thickness. تمام، هذه مقدمه عن الاناتومي. طيب مقدمه عن الفسيولوجي اوف ذا هارت هناخد فيها الكاردياك سايكل. الكاردياك سايكل الاصل ان within normal heart rate within average heart rate اللي هو من 60 إلى 90 بيت بير مينت بمتوسط 70 بيت بير مينت، بيكون زمن الكاردياك سايكل
8/10 من الثانية، 3/10 منهم هو زمن السيستول، و5/10 منهم هو زمن الديستول. 3/10 منهم زمن السيستول، و5/10 زمن الديستول. طب لو حصل تاكيكارديا، التاكيكارديا دي بتسحب من زمن ايه؟ من زمن الديستول. عشان كده الاكستريم تاكيكارديا بتسبب ايه؟ هايبوتنشن. حد يقول لي مع ان المفروض زياده الهارت ريت المفروض ان هي تزود الكاردياك اوتبوت، اقول له والله زياده الهارت ريت بتسرق من زمن الديستول فبتقلل الفيلينج، فساعه ما تلاقي البلس ريت تجاوز الفسيولوجيكال ليميت يبتدي يحصل دروب في البلاد بريشر، لان ايه؟ لان الكاردياك اوتبوت بيقل بسبب ديكريز الفيلينج. معاك سماعتك يا دكتور وانا بقول لك اوسكالتيت ذا هارت، لازم تعرف انت هتحط سماعتك فين، ولازم تعرف انت هتسمع ايه. فلما اقول لك هتحط سماعتك فين قول لي يا دكتور there are 5 auscultatory area must be auscultated. سماعتك معاك هتحطها فين؟ تقول لي there are 5 auscultatory area must be auscultated. الفيرست اريا اللي هي الميترال اريا واللي هي موجوده في الفيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين، والسكند اريا اللي هي البلمونري اريا اللي هي موجوده في السكند انتركوستال سبيس تو ذا ليفت اوف ذا ستيرنم، وبعدين الفيرست اورتيك اريا اللي هي موجوده في السكند انتركوستال سبيس تو ذا رايت اوف ذا ستيرنم، وبعدين السكند اورتيك اريا اللي هي موجوده في الثيرد انتركوستال سبيس تو ذا ليفت اوف ذا ستيرنم، والمنطقه الاخيره رقم 5 اللي هي ترايكاسبيد اريا. يبقى بتسمع فين بسماعتك يا دكتور؟ اقول له والله 5 اريا ماست بي اوسكالتيت. الاريا الاولانيه الميترال اللي موجوده في الفيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين، وبعدين البلمونري اريا في السكند انتركوستال سبيس تو ذا ليفت اوف ذا ستيرنم، وبعدين الاورتيك اريا فيرست اورتيك اريا موجوده في السكند انتركوستال سبيس تو ذا رايت اوف ذا ستيرنم، وبعدين السكند اورتيك اريا في الثيرد انتركوستال سبيس تو ذا ليفت اوف ذا ستيرنم، ونختم في الاخر بالترايكاسبيد اريا. طيب يا دكتور هتسمع ايه؟ تقول لي 3 حاجات هسمعهم. الحاجه الاولانيه هي الهارت ساوند، الهارت ساوند بسمع الهارت ساوند. الحاجه الثانيه بسمع اديشنال ساوند. الحاجه الثالثه بسمع ميرمر. تمام؟ تعالوا نشوف مين الهارت ساوند اللي انت المفروض تسمعهم فيسيولوجيكالي ومين اللي هيظهروا ان باثولوجيكال سيتويشن. فهنبتدي نبص في الكاردياك سايكل اللي هي كانت 3/10 من الثانيه، وكان كانت 8/10 من الثانيه، 3/10 منهم كان زمن السيستول، و5/10 منهم زمن الديستول. ايه اللي بيحصل بالظبط؟ اولا لازم تعرف ان السيستول ده اللي هو 3/10 من الثانيه عباره عن 3 فيز. الفيز الاولاني اللي هو ايزو فوليومتريك كونتراكشن، والفيز الثاني زيه 1/10 من الثانيه هو الرابيد ايجكشن، والفيز الثالث هو ايه؟ السلو ايجكشن. يبقى السيستول 3/10 من الثانيه بينقسم الى 3 فيزز. الفيز الاولاني ايزو فوليومتريك كونتراكشن، وبعدين رابيد ايجكشن، وبعدين سلو ايجكشن. طيب ازاي بيحصل الكلام دوت؟ تقول لي تعالى انا ابص على الفنتريكل ات ذا اند اوف دايستول في لحظه ايه؟ ما قبل السيستول. ات ذا اند اوف دايستول الفنتريكل از فولي ريلاكسد، لانه لازم الفنتريكل ده يبقى فولي ريلاكسد عشان الاند دايستوليك بريشر ينزل لايه؟ لزيرو بريشر. يبقى الفنتريكل از فولي ريلاكسد والبريشر زيرو بريشر والفوليوم فول بلاد فوليوم، والميترال اند ترايكاسبيد فالف ستيل اوبن، والاورطه والبلمونري فالف ستيل كلوزد. تمام؟ هيبدا السيستول في الايزو فوليومتريك كونتراكشن، هيحصل سلايت كونتراكشن تو ذا فنتريكولار وول. يحصل كونتراكشن للفنتريكولار وول ولكنه سلايت. This will lead to slight increase in the interventricular pressure. يعني نقول مجازا مثلا لو ان هذا الكونتراكشن البسيط رفع الرايت فنتريكولار بريشر وصله مثلا مجازا مثلا ل5، يبقى المفروض يوصل الليفت فنتريكولار بريشر لكام؟ ل15. ليه يا دكتور؟ اقول لحضرتك انا لسه قايل لك ان الرايت فنتريكولار سيكنس هو ايه؟ سيرد الليفت فنتريكولار سيكنس، او الليفت فنتريكولار سيكنس 3 تايم مور ثيكر ذان الرايت فنتريكولار سيكنس. يبقى هذا السلايد كونتراكشن will lead to slight increase in the interventricular pressure which will lead to closure of the mitral and the tricuspid valve. بتقول لي ليه؟ اقول لك ما انا لسه قايل لك ان الرايت اترال بريشر 5، فلما الرايت فنتريكولار بريشر يزيد يبقى 5 يروح قافل الترايكاسبيد فالف.
كذلك الليفت فنتريكولار بريشر لما يبقى يوصل 15 يروح قافل الميترال فالف. ليه؟ لان انا لسه قايل لسعادتك ان الليفت اترال بريشر من 6 ل 12. طب ليه البريشر ده مش كفيل انه يفتح الاورطه ولا البلمونري فالف؟ اقول لك لان الاورتيك بريشر عاوز 80 عشان يفتح، والبلمونري بريشر عاوز ايه؟ 25 مجازا مثلا عشان ايه؟ عشان يفتح. عشان كده الايزوفوليومتريك كونتراكشن دي بيقول عليها كونتراكشن ويزاوت شورتنينج. ليه؟ لان الفنتريكل صار مقفول على نفسه لكنه فول ويز بلاد. فبيبدا السيستول بهذا الكونتراكشن اللي بيقفل لنا الميترال والترايكاسبيد فالف، فيحدث ما يسمى بالفالفيولار كومبوننت اوف ذا فيرست هارت ساوند. لاحظوا يا اولاد ان الفيرست هارت ساوند ليه 2 كومبوننت، ليه فالفيولار كومبوننت بسبب الكلوجر اوف ذا mitral and the tricuspid valve leaflets at the beginning of systole اي during الايزوفوليومتريك contraction، وليه كمان ماسكولار كومبوننت بسبب الفايبريشن اوف ذا ventricular wall. تاني يا اولاد ركزوا كويس، انت بتسمع فيرست هارت ساوند مين اللي بيعمله؟ تقول يا دكتور بيحصل at the beginning of systole بسبب السلايد كونتراكشن للفنتريكولار وول اللي بيحدث ايه؟ كلوجر للميترال اند ذا ترايكاسبيد فالف ليفلتس، وكمان بسبب الفايبريشن اوف ذا فنتريكولار وول. زمنه امتى الفيرست هارت ساوند؟ تقول لي at the beginning of systole، at the beginning of systole يحصل الفيرست هارت ساوند. طب وبعد ما يقفل الميترال والترايكاسبيد فالف يحصل سترونج كونتراكشن للفنتريكولار وول. This will lead to marked increase in the interventricular pressure exceeding the diastolic pressure of the great vessels. يعني يحصل كونتراكشن شديد في الرايت فنتريكل، يجيب الرايت فنتريكولار بريشر ل 25 ويجيب الليفت فنتريكولار بريشر ل 120، ساعتها يروح فاتح الاورطه والبلمونري فالف، فالدم يندفع بشده ناحيه الجريت ارتريز. فتلتين البلاد 2/3 اوف بلاد اوف ذا فنتريكل بيبقى بامبد انتو ايه؟ زي جريت ارتريز زي الارت اللي البلمونري ارتري والاورطه، والتلت الثاني يندفع اثناء السلو ايجكشن فيز. يبقى ساعتها هاجي اقول لك هو زمن الايجكشن الفعلي كام؟ تقول لي يا دكتور زمن السيستول كله 3/10 من الثانيه، لكن زمن الايجكشن بس 2/10 من الثانيه. ليه؟ تقول لي لان ال1/10 الاولاني ما فيهوش ايجكشن. بعد ما البلاد كله بيندفع الى الاورطه والبلمونري ارتري بيحصل نسبيا دروب في الايه؟ انترفنتريكولار بريشر ان كومباريزون مع الاورتيك والبلمونري بريشر. ساعتها الدم اللي في الاورطه والبلمونري يحاول يرجع تاني على الفنتريكل، يروح واخد في وشه الكاسبس بتاعه الاورطه والبلمونري ارتري والبلمونري فالف، فيحدث ما يسمى بالسكند هارت ساوند. مهم يا جماعه الكلام اللي احنا بنتكلم فيه ده، الكاردياك سايكل 8/10 من الثانيه، دي مش ثانيه، دي اقل من الثانيه. 3/10 منهم زمن السيستول و5/10 منهم زمن الدياستول. الدياستول بيبدا بالفيرست هارت ساوند وبينتهي بالسكند هارت ساوند. عشان كده سعادتك لو معاك سماعتك والمفروض حطيتها على الميترال اريا تقول يا دكتور الفيرست هارت ساوند ده بيحدثوا الكلوجر اوف ذا ميترال اند ذا ترايكاسبيد فالف. طب والسكند هارت ساوند تقول لي بيحدثوا الكلوجر اوف ذا اورتا اند ذا بالمونري فالف. طب عشان كده انت لو حطيت سيادتك سماعتك على الميترال اري هتسمع الفيرست ولا السكند هارت ساوند؟ تقول لي اسمع الاثنين، لكن انا بركز وبعلق على مين؟ على الفيرست هارت ساوند بس. طب والسكند هارت ساوند؟ تقول لي لا ما بعلقش عليه غير فين؟ في مكانه. طب هو مكانه فين؟ عند ايه؟ الاورتيك والبالمونري اري. ركز كويس، افهم كويس ان closure of the valve induce sound، لكن opening of the valve physiologically is soundless. فتح الصمام ما يطلعش صوت، لكن قفلته هي اللي بتطلع الصوت. فلما يقفل الميترال والترايكاسبيد فالف يقوموا يحدثوا الفيرست هارت ساوند at the beginning of systole، ولما يقفل الاورطه والبلمونري فالف يحدثوا السكند هارت ساوند، وده at the end of systole. يعني معنى كده ان انا لما احط سماعتي على الميترال اريا انا هسمع الميترال كومبوننت اوف ذا فيرست هارت ساوند. طب والصوت الثاني اللي معاه السكند هارت ساوند. طب انا يا دكتور هفرقهم من بعض ازاي؟ اقول لك حط سماعتك حضرتك على الايبكس وحاول تعمل تايمنج مع الايبكس او مع الكاروتيد. انا شخصيا بحب اعمل ايه التايمنج مع مين؟ مع الكاروتيد. طب فين مكان الكاروتيد؟ قول لي بص يا دكتور حرك صباعي من الايه تشين اوف ذا ماندبل اللي هي بدايه الماندبل كده، انزل هنا السب ايه في السب منتال ريجون. اول بوني بروميننس هقابله هنا اسمه الهايويد بون
تحتيه على طول الكريكويد بون اللي بينه وتحتيه على طول الثيرويد كارتلج بتاع ايه؟ بتاع اللارينكس. يبقى اولا الهايويد بون وبعدين الثيرويد الكريكويد كارتلج وتحتيه الثيرويد كارتلج. طب فين الكاروتيد؟ تقول لي قصاد الكريكويد كارتلج هروح لاترالي كده عند الستيرنوماستويد ماسل هلاقي البلسيشن بتاع مين؟ بتاع الانترنال كاروتيد ارتري. هي دي اللي هعمل بيها تايمنج. اعمل تايمنج ازاي؟ اقول لك حط سماعتك على الايبكس على الميترال اريا وحط صباعك فوق الكاروتيد، فالصوت اللي يجي مع طلعه البلس ده صوت الفيرست هارت ساوند. يبقى بالتبعيه الصوت الثاني هو مين؟ هو السكند هارت ساوند. تمام يا ولاد؟ طب انا عاوز اعمل ايه؟ اميز السكند هارت ساوند. تروح حاطط سماعتك على البلمونري او الاورتيك اريا. ليه؟ تقول لي يا دكتور ما هو السكند هارت ساوند هو induced by the closure of the pulmonary and aortic valve. عشان كده الكلوجر اوف ذا aorta and the pulmonary valve هو اللي بيحدث السكند هارت ساوند. طب انا لو حطيت سماعتي فوق الاورتيك اريا او فوق البلمونري اريا هسمع الفيرست ولا هسمع السكند؟ تقول لي هتسمع الاثنين، بس انت ما بتركزش غير على مين؟ على السكند هارت ساوند. طب انا اعرفه ازاي؟ تقول بنفس الفكره، هحط سماعتي على الاورتيك اريا او على البلمونري اريا واحط صباعي على الكاروتيد ارتري قصاد الكريكويد كارتلج ميديال للستيرنوماستويد، وبعدين هشوف البلس. الصوت اللي يجي مع طلعه البلس ده صوت الفيرست مش هركز فيه، يبقى الصوت الثاني هو صوت السكند هارت ساوند. ركزوا معانا يا اولاد. تمام. الفيرست هارت ساوند ليه اثنين كومبوننت، ليه فالفيلر كومبوننت وليه ماسكولار كومبوننت. فالفيلر كومبوننت بسبب الكلوجر اوف ذا مايترال اند ترايكاسبيد فالف، وماسكولار كومبوننت بسبب ايه؟ تقول بسبب الفايبريشن اوف ذا فنتريكولار وول ديورنج كونتراكشن. طب والسكند هارت ساوند تقول لي دي فالفيلر كومبوننت بس لانه ملوش ماسكولار كومبوننت، لانه بسبب الكلوجر اوف ذا اورتا اند البلمونري فالف. يبقى معنى كده ان الفيرست هارت ساوند بسبب اثنين فالف، ايوه الميترال والترايكاسبيد، والسكند هارت ساوند بسبب اثنين فالف، ايوه الاورتا والبلمونري. طيب يعني معنى كده ان انا اقدر افرقهم من بعض ازاي؟ تقول لي يا دكتور انا لو حطيت سماعتي على الميترال اريا بسمع صوت الميترال فالف لوحده. ليه؟ تقول لي لان الترايكاسبيد فالف صوته ضعيف. لاحظ ان البريشر بتاع الترايكاسبيد فالف البريشر اللي وراه 5 بس اللي هو في الرايت اتريوم، لكن البريشر اللي في ايه؟ بتاع الميترال فالف ده وراه بريشر من ايه؟ من 6 ل 12، كانه 3 اضعاف البريشر اللي فين؟ اللي في الرايت اتريوم. عشان كده صوت قفله الميترال فالف اعلى من قفله الترايكاسبيد فالف. ولما احط سماعتي على الميترال اسمع صوت الميترال فالف لوحده ومش هسمع البروباجيشن بتاع مين؟ بتاع الترايكاسبيد فالف. طب لو حطيت سماعتي على الترايكاسبيد فالف هسمع صوت مين؟ تقول لي يا دكتور بسمع صوت الترايكاسبيد فالف with propagation of the mitral component. تاني انت لما تحط سماعتك على الايبكس سامع الميترال لوحده. طب ليه فين الترايكاسبيد؟ تقول لي ويك، الصوت بتاعه ما بيحصلوش بروباجيشن. لكن لو حطيت سماعتي على الترايكاسبيد اريا اسمع الترايكاسبيد فالف with propagation of the mitral of the mitral component. نفس الكلام انا لو حطيت سماعتي على البلمونري اريا ولا على الاورتيك اريا. لما احطه على الاورتيك اريا اسمع الاورتيك فالف لوحده. تقول لي ليه؟ اقول لك عشان البريشر اللي في الاورطه 120، عشان كده قفله الاورتيك فالف ايه؟ قويه، فتدي صوت قوي يتسمع على الاورتيك اريا كانه ايه؟ ايزوليتد اورتيك كومبوننت. فلما احط سماعتي على البلمونري اريا تقول لي يا دكتور بسمع البلمونري كومبوننت with propagation of the aortic component. دي مهمه يا اولاد، مهمه. اول ما تمسك سماعتك حدد الاوسكالتاتوري اريا، قول لي هم 5، قول لي مايترال وبلمونري اريا وفيرست اورتيك اريا وسكند اورتيك اريا وبعدين ترايكاسبيد اريا. طب هتسمع ايه؟ قول لي هسمع الهارت ساوند الاول. مين هم؟ تقول لي الفيرست والسكند. الفيرست هارت ساوند زمنه امتى؟ تقول لي ات ذا بيجيننج اوف سيستول. والسكند هارت ساوند زمنه امتى؟ تقول لي ايه؟ ات ذا اند اوف سيستول. هو السيستول قد ايه؟ تقول لي 3/10 من الثانيه بس، متقسمين ل3 فيز: ايزو فوليومتريك كونتراكشن ورابيد ايجكشن وسلو ايجكشن، كل فيز منهم 1/10 من الثانيه. طب اذا كان زمن السيستول 3/10، طب الزمن الحقيقي للايجكشن كام؟ تقول لي 2/10 بس. عشان كده انا لو سمعت صوت ميرمر او صوت لغط على ايه؟ على الهارت، الضغط ده لو كان سيستوليك ان ملا السيستول كله يقولوا عليه يا دكتور ده بان سيستوليك ميرمر، مالي السيستول يعني واخد 3/10 من الثانيه. واذا طلع في مرحله الايجكشن بس يقولوا عليه ايجكشن سيستوليك،
لانه ايه اخذ الاثنين من 10 بتوع الايجكشن بس، ولو خد التلت الاخير دوا يقولوا عليه ليت سيستوليك. طيب تمام. الفيرست هارت ساوند بيظهر بسبب الكلوجر اوف ذا مايترال اند ذا ترايكاسبيد فالف، وحيث انهما يعني يغلقان متناسقين في نفس اللحظه، يقول عليه سينكرونايزد كلوجر. عشان كده صوره الفيرست هارت ساوند بيطلع صوت واحد بس، صوت واحد بس، سواء كان الميترال ايه على الميترال اريا ولا على الترايكاسبيد اريا يظهر يظهر الصوتين مع بعض. امال على البلمونري اريا والاورتيك اريا تظهر حاجه اسمها السبليتنج. سبليتنج دايما نقراها في الكتب والناس تقول يعني ايه سبليتنج؟ يعني ايه سبليتنج؟ اقول لك يعني السكند هارت ساوند يتسمع كانه صوتين مش صوت واحد بس. ليه؟ تقول لي بص يا دكتور، الميترال والترايكاسبيد فالف لما بيقفلوا سينكرونايزد، يعني في نفس اللحظه. ليه في نفس اللحظه؟ تقول لي عشان هم بيقفلوا باشاره كهربائيه بتطلع من الاس نود وتوصل للاي في نود، تنزل على الاي في باندل، على الرايت باندل برانش، على الليفت باندل برانش، فبتوصل الاشاره الكهربائيه في نفس اللحظه، فالفنتريكل بينقبضوا في نفس اللحظه، فالفالفات بتقفل في نفس اللحظه. طب امال الايه السكند هارت ساوند بيطلع فيه السبليتنج ليه؟ تقول لي يا دكتور لان الفالف ما بيقفلش باشاره كهربائيه، ده بيقفل ببريشر. يعني الدم اللي طلع الاورطه واللي طلع البلمونري ارتري لما حب يرجع ناحيه الفنتريكل، البريشر اللي في الاورطه 120 راح قافل الاورطه اسرع منين؟ اسرع من البريشر اللي في البلمونري فالف اللي قفل البلمونري فالف ببطء شويه. عشان كده سمعنا حاجه اسمها سبليتنج في السكند هارت ساوند. يبقى الفيرست هارت ساوند ليه فالفولار كومبوننت وليه ماسكولار كومبوننت وما فيهوش سبليتنج، لكن السكند هارت ساوند ليه ماسكولار كومبوننت بس لكن فيه السبليتنج. طب يا دكتور السبليتنج ده نسمعه فين؟ يعني ينفع احط سماعتي على الميترال اريا واقول فيه سبليتنج في السكند هارت ساوند؟ اقول لك غلطان، لان احنا قلنا السكند هارت ساوند ده مين اللي بيعمله؟ الاورطه والبلمونري، وانت حاطط سماعتك على الميترال، مالك ومال الاورطه والبلمونري؟ يبقى انت على الميترال مركز في الفيرست هارت ساوند اللي طالع من الميترال فالف. طب ده انا سامع السكند هارت ساوند، اقول لك ما تعلقش عليه غير فين؟ غير في مكان. ما ينفعش انا اعلق، ما ينفعش ان انا اروح ادور على عميد في مكتب مدير المستشفى، ولا ينفع ادور على مدير المستشفى في مكتب العميد، انا بروح لكل واحد في مكان. حتى لو كان صادف ان العميد في مكتب المدير او المدير في مكتب العميد طبعا، انما انا ما بروحش لفلان غير فين؟ في مكتبه. فلما احب اروح للفيرست هارت ساوند اروح له فين؟ اروح له على الايبكس او على الترايكاسبيد اريا. ولما احب اروح للسكند هارت ساوند اروح له فين؟ اروح له على البلمونري او الاورتيك اريا. خد بالك الفيرست هارت ساوند مفيش سبليتنج فيه. ليه؟ لان الميترال والترايكاسبيد فالف بيقفلوا في نفس اللحظه سينكرونايزد بسبب الالكتريكال اكسايتيشن ويف اللي بتنزل لهم عن طريق الاي في نود، فبيقفلوا في نفس اللحظه. امال الاورطه والبلمونري ما بيقفلوش في نفس اللحظه ليه؟ تقول لي يا دكتور الاورطه والبلمونري بيقفلوا بالاورتيك والبلمونري بريشر، عشان كده الاورتيك بريشر 120 والبلمونري بريشر 25، فالاورتيك بريشر يروح قافل اسرع منين؟ من البلمونري بريشر، فيظهر السبليتنج. طب السبليتنج بيظهر في البلمونري اريا ولا يظهر في الاورتيك اريا؟ نرجع تاني نقول احنا لما حطينا سماعتنا على الاورتيك اريا سمعنا الاورتيك كومبوننت بس ولا الاورتيك والبلمونري كومبوننت؟ واللي الاورطه بس، لان البلمونري كومبوننت ضعيف ما بيحصلوش بروباجيشن. عشان كده لما احط سماعتي على اورتيك اريا اسمع صوت واحد. طب لما اروح على البلمونري اريا تقول لي ما انا بسمع البلمونري كومبوننت والبروباجيشن بتاع الاورتيك كومبوننت. عشان كده الصوت السكند هارت ساوند على البلمونري اريا يظهر فيما يسمى بالفسيولوجيكال سبليتنج. يعني اذا كان على الاورتيك اريا بتسمع الصوت تيت تات تيت تات تيت تات، لكن على البلمونري اريا تيت تات تيت تات تيت تات، كانه صوت السكند هارت ساوند بقى ايه؟ بقى مفصول، عاطي صوتين، عاطي صوتين. طيب يبقى ده فيما يخص الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. طيب والثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند دول ايه حكايتهم بالظبط؟ تقول لي تعالى ندخل في الدياستول يا دكتور ونشوف ايه اللي هيحصل بالظبط. احنا قلنا ان السيستول انتهى لما الدم كله طلع في الاورطه والبلمونري ارتري، ففكر يرجع ناحيه الفنتريكل تاني، راح واخد في وشه ايه؟ الاورتيك فالف والبلمونري فالف، راح قافلهم. فلما قفلهم صار الفنتريكل كلوزد كافيتي. كلوزد كافيتي ليه؟ لانه قفل الاورطه والبلمونري فالف ولسه لازال الميترال والترايكاسبيد فالف مقفولين، فصار الفنتريكل كلوزد كافيتي بس كلوزد وامباتي.
مقارنة بالمرحلة الايزوفوليومتريك كونتراكشن اللي كان فيها الفنتريكل كلوزد بس فول اوف بلاد. يبقى زي ما في ايزوفوليومتريك كونتراكشن فيز في بداية ايه السيستول، كذلك في ايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز في بداية الدياستول، ودي تقريبا برضه زمانها 1/10 من الثانية. الفنتريكل بيقفل على نفسه لكنه قافل وهو ايه امبتي اوف بلاد. بعد كده يبتدي يحصل دروب ليه او ريلاكسيشن للفنتريكولار وول لغايه ما ينزل الفنتريكولار بريشر للزيرو بريشر. ساعتها اول ما ينزل للزيرو بريشر يروح فاتح الميترال والترايكاسبيد فالف ويحصل رابط فلو للبلاد من الاتريوم ناحيه مين؟ ناحيه الفنتريكل. ف50% من الدم اللي نازل ده تنزل فيما يسمى بالرابط فيلينج فيس، وبعد كده 25% من الاتريال بلاد تنزل فيما يسمى السلو فيلينج فيس، واخر 25% من الاتريال بلاد اللي ما نزلتش في الفنتريكل تروح نازله في الايه؟ في الربع الاخير بتاع الاتريال ايه؟ بتاع الاتريال كونتراكشن. يبقى لما بصينا على السيستول لقيناه ايزوفوليومتريك كونتراكشن ورابيد ايجكشن وسلو ايجكشن، ولما بصينا على الدياستول لقينا ايزوفوليومتريك ريلاكسيشن وبعدين رابيد فيلينج وسلو فيلينج، والربع الاخير من الاتريال بلاد نزل بالاتريال كونتراكشن. تمام؟ طيب اثناء الدياستول ده ايه اللي بيحصل يا جماعه؟ تقولوا اثناء الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن الفنتريكل مقفول، الميترال والترايكاسبيد مقفول، والاورتا والبلمونري فالف مقفولين. اول ما يفتح الميترال والترايكاسبيد فالف at the beginning او الايرلي دياستول يقوم البلاد نازل بشده واندفاع شديد من الاتريا ناحيه الفنتريكل، فيروح عامل فايبريشن في الفنتريكولار وول تحدث ما يسمى بالسير دارت ساوند. يبقى انا لما اجي اسالك اقول لك هو السير دارت ساوند ده مين اللي بيعمله؟ قول لي يا دكتور this is an early diastolic sound which occurs due to vibration of the ventricular wall during a rapid filling phase. نزول الدم بالشده اللي لازم من الاتريم ناحيه الفنتريكل يخلي الفنتريكل يهتز كده، يعمل اهتزازات، يقولوا عليها مين؟ يقولوا عليها السير دارت ساوند. بعد كده استمرار نزول الدم في الفنتريكل اثناء السلو فيلينج فيز، ولما تفضل اخر كميه دم 25% الاخيره تنزل بالاترال كونتراكشن فتروح عامله انذر فايبريشن في الفنتريكولار وول يقولوا عليهم الفورس هارت ساوند. يبقى احنا وقت عرفنا الفيرست هارت ساوند بيحصل at the beginning of systole due to closure of the mitral and the tricuspid valve leaflets، وبعدين السكند هارت ساوند بيحصل at the end of systole due to closure of the aorta and the pulmonary valve، وبعدين الثيرد هارت ساوند is an early diastolic sound which occurs due to rapid flow of blood towards the ventricle محدثا vibration في الventricular wall during the rapid filling، وبعدين الفورث هارت ساوند ده اللي بيحصل في بري سيستوليك او ايه اند دياستوليك بسبب الاتريال كونتراكشن. طب هو الاصل ان الفيرست والهارت ساوند دول فيسيولوجيكال ساوند، والثيرد هارت ساوند بيظهر فيسيولوجيكالي لغايه سن ال40 بسبب ان الفنتريكولار وول بيبقى نوت ستيف او نوت ريجيد للدرجه دي. بعد سن ال40 يبتدي ايه؟ يبتدي يحصل فايبريشن، فيبقى ظهور الثيرد هارت ساوند بعد ايه؟ سن ال40 ده بيبقى باثولوجيك، ولو ظهر قبل سن الايه؟ قبل سن ال40 سنه يبقى سببه زياده الفلوبينس اوف ذا فنتريكولار وول. ده بسبب مين؟ تقول لي والله ممكن يكون بسبب المايوكاردايتس او الكارديوميوباثي. انما الفورث هارت ساوند ده بيحصل بسبب الفايبريشن اوف ذا فنتريكولار وول دي تو اتريال كونتراكشن، وده في الغالب بيحصل في الهايبرتنسيف هارت ديزيز. يبقى انا عايزك تركز في الفيرست والسكند هارت ساوند باعتبارهم دول عصب الكاردياك اوسكالتيشن اللي على اساسهم سعادتك بتحدد الايه؟ تحدد بدايه السيستول ونهايه السيستول وبدايه الدياستول وهكذا. طيب تعالوا نتعرف بسرعه لو ان احنا العيان بتاعنا عنده ميرمر. الميرمر ده اللي هو اللغط، اللغط ده بيظهر ليه؟ تقول لي والله نورمالي او فيسيولوجيكالي الباسج اوف بلاد in a normal pathway الساوندلس ما بيحدثش اي اصوات خالص، بيمشي بانسيابيه يعني. فلو ان الدم ده مشى في ابنورمال واي او في نارو باثواي يقوم يحصل تيربulence. هذه التيربulence لو حسيتها بايدك يقال عنها ثريل، ولو سمعتها بسماعتك يقال عنها ايه؟ يقال عنها ميرمر. تعالوا نتكلم بسرعه عن الميرمرز اللي ممكن تظهر في السيستول، وفي الجلسه الثانيه نتكلم عن الميرمرز اللي بتظهر في الدياستول. فنبتدي نجيب عيان وليكن العيان ده عنده
مايترال ريجيرج. مايترال ريجيرج يعني ارتجاع في الصمام الميترالي، ونشوف ايه اللي بيحصل بالظبط يا ولاد. خلاص احنا اتفقنا ان صوت المرمر ده هيظهر لو ان البلاد مر في نارو باسوي او مر في ابنورمال باسوي في اتجاه معاكس عن الاتجاه الطبيعي اللي هو ماشي فيه، فيحصل فيه خلخله او تيربلنس. هذا التيربلنس لو سمعته بالسماعه يبقى ميرمر، ولو حسيته بايديك يبقى ستريل. طيب لو انا قلت العيان ده عنده مايترال ريجيرج، تعالوا نبص على وضع الهارت ات ذا اند اوف ذا ستول. ايه اللي بيحصل؟ تقول لي ات ذا اند اوف ذا ستول الفنتركل از فولي ريلاكسد، خلاص، والبريشر زيرو بريشر، والفوليوم فول بلاد فوليوم، والمايترال والترايكاسبيد فالف مفتوحين. طب الفالف اللي فيه ريجيرج يظهر لما يقفل ولا يظهر وهو مفتوح؟ تقول لي اكيد هيظهر لما يقفل، لان الريجيرج معناه انه ما قفلش كويس فبدا الدم يرجع منه. خلاص، فانا هقول والله ات ذا اند اوف ذا ستول الفنتركل از فولي ريلاكسد، والبريشر زيرو بريشر، والفوليوم فول بلاد فوليوم، والميترال والترايكاسبيد فالف مفتوحين، والاورطه والبلمونري فالف مقفولين. فيجي يبدا السيستول يبدا بسلايد كونتراكشن، سلايد كونتراكشن للفنتريكولار وول، فندخل في مين؟ في الايزوفوليومتريك كونتراكشن فيز. الاصل ان الايزوفوليومتريك كونتراكشن يروح قافل الميترال والترايكاسبيد فيمنع رجوع الدم ناحيه الاتريوم، لكن نظرا لوجود الريجيرج في الميترال فالف يبتدي الدم يرجع في ابنورمال باسوي ناحيه مين؟ ناحيه الاتريوم، فرجوع الدم ناحيه الاتريوم يبقى كانه ماشي في ابنورمال باسوي، يعمل تيربلنس اوف بلاد تسبب صوت ميرمر. فلما ندخل في الرابid ايجكشن والسلو ايجكشن هيبتدي الاورطه والبلمونري فالف يفتحوا، يبقى البلاد اللي في الرايت فنتريكل ماشي في النورمال باسوي بتاعه في البلمونري ارتري، لكن البلاد اللي في الليفت فنتريكل بقى ليه 2 باسوي، بقى ليه الباسوي طبيعي اللي ماشي في الاورطه، لكن فيه انذر ابنورمال باسوي اللي هو كان بدا اثناء الايزوفوليومتريك كونتراكشن مرجع الدم تاني ناحيه مين؟ ناحيه الاتريال. يبقى في الحاله دي هحط سماعتي على الميترال اريا فاسمع صوت التيربلنس اوف بلاد اللي ملا السيستول بالكامل، عشان كده قلنا عليه ده ايه؟ ده بان سيستوليك ميرمر. يبقى انا في الطبيعي بحط سماعتي على الميترال اريا او ما اسمع الفيرست هارت ساوند وبعديه السكند هارت ساوند زي لبطب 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 لبطب، لكن هنا نظرا للتربلنس بتاعت البلاد اللي راجعه من خلال الايه؟ الفالف اللي فيه ريجيرز تبتدي تعمل تربلنس للبلاد، يدي صوت يقولوا عليه بان سيستوليك ميرمر، فتحط سماعتك على الميترال اريا تلاقي الصوت طالع لك زي كده فين الفيرست والسكند هارت ساوند؟ نظرا لان الميرمر ملا السيستول بالكامل لانه بان سيستوليك فخفى الفيرست والسكند هارت ساوند. هذا الميرمر بتاع الميترال ريجيرز بيبقى ليه سيلكتيف بروباجيشن ناحيه ايه؟ ناحيه الاكزيلا، ولو كانت البوستيريور فالف ليفلكس هي اللي افكتد فممكن يكون ليه بروباجيشن ناحيه البيس. لكن اني هاو عشان تقول لي العيان ده عنده ميترال فالف ليجن ما ينفعش تحط لي سماعتك على البلمونري اريا ولا اورتيك اريا وتقول لي يا دكتور العيان عنده ميترال. فين الميترال لما انت سماعتك بعيد عنه اصلا؟ يبقى انت بتتكلم على الميترال، حطيت سماعتك على الميترال فالف، ركزت في الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند، فاتعرفت على مكان السيستول فين، فلقيت السيستول مليان بصوت ميرمر، قطعا هذا الميرمر مال السيستول بالكامل، عشان كده قلنا عليه ايه؟ ميترال ريجيرج، وقلنا على الميرمر ده بان سيستوليك ميرمر. نفس القصه لو انا عامل ترايكاسبيد ريجيرج، نفس اللي حصل في الميترال هو نفس اللي هيحصل في الترايكاسبيد. ازاي يا دكتور؟ اقول لك تعالى نعمل ترايكاسبيد ريجيرج، نعمل ترايكاسبيد ريجيرج ونقوم نقول والله ات ذا اند اوف سيستول الفنتركل از فولي ريلاكسد، والبريشر زيرو بريشر، والفوليوم فول بلاد فوليوم، والميترال والترايكاسبيد فالف مفتوحين، والاورطه والبلمونري فالف مقفولين. فلما يبدا السيستول بالايزوفوليومتريك كونتراكشن اللي تروح قافله الميترال والترايكاسبيد فالف، فالميترال يقفل كويس والترايكاسبيد فيه ديزيز يخليه يرجع ناحيه ايه؟ ناحيه الرايت اتريوم. فلما يبتدي ايه؟ الرابid ايجكشن والسلو ايجكشن هتلاقي الدم اللي في الليفت فنتريكل طالع بايه؟ باستمراريه ناحيه الاورطه، لكن الدم اللي في الرايت فنتريكل بقى ليه 2 باسوي، باسوي ماشي في البلمونري ارتري وفي ابنورمال باسوي مرجع ناحيه ايه؟ الرايت اتريوم. هذا الارتجاع اللي بدا في الايزوفوليومتريك كونتراكشن فيز يستمر اثناء الرابid ايجكشن والسلو ايجكشن. عشان كده الميرمر بتاع الترايكاسبيد فالف برضه يبقى بان سيستوليك. بان ليه؟ لان الابنورمال فلو اوف بلاد ملا كل المراحل الثلاثه بتوع السيستول، عشان كده سمعنا ايه؟ نفس الصوت. تيجي تقول لي طب انا ان شاء الله
هميز ازاي الترايكاسبيد ريجيرج عن الميترال ريجيرج؟ اقول له حضرتك انت مش كنت بتحط سماعتك على الميترال اريا فبتسمع الميترال فالف لوحده؟ يقول لي اه. ولما كنت بتحط سماعتك على الترايكاسبيد مش بتسمع الترايكاسبيد والبروباجيشن بتاع الميترال؟ اقول له اه. يقول لي طب ساعتها لما احط سماعتي على الميترال مش هسمع ايه حاجه لان الترايكاسبيد ملوش بروباجيشن. لما احط سماعتي على الترايكاسبيد اريا هلاقي الميرمر. طب انا هقول الميرمر ده بتاع الترايكاسبيد ولا البروباجيشن بتاع الميترال؟ اقوم اقول له بص، طالما الميرمر مش باين على الميترال اريا يبقى ده بتاع الترايكاسبيد، دي حاجه. الحاجه الثانيه هقول للعيان خد نفس واكتمه، فلو صوت الميرمر زاد يبقى ده الميرمر بتاع الترايكاسبيد فالف، لان اي ميرمر على الرايت سايد بتزيد لما العيان ياخد انسبيريشن، وهذا الساين اسمه الكارفالو ساين. يبقى احنا اتعرفنا دلوقتي يا اخوانا على السيستوليك ميرمر. كم نوع؟ تقول لي حسب الديوريشن هم 3. في بان سيستوليك مال السيستول بالكامل، وفي ايجكشن سيستوليك بياخد التلتين بس بتوع الايجكشن، وفي ليت سيستوليك بياخد التلت الاخير من السيستول. مين المسؤول عن البان سيستوليك؟ تقول لي الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج، الاثنين زي بعض. الصوت الميرمر بيطلع ليه؟ تقول لي عشان الباسورد اوف ايه؟ اوف بلاد من الليفنتريكل ناحيه الاتريوم ان ابنورمال باسوي. يعني الدم ماشي في اتجاه عاكس، المفروض انه كان يطلع من الليفت فنتريكل على الاورطه ومن الرايت فنتريكل على البلمونري ارتري، لكن لا، ده طالع من الليفت فنتريكل ناحيه الليفت اتريوم او من الرايت فنتريكل ناحيه ايه؟ الرايت اتريوم في ابنورمال باسوي يعمل تيربولانس يسبب الصوت الميرمر ده. طب ايه اسباب البان سيستوليك ميرمر تاني غير الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج؟ تقول لي الفنتريكولار سيبتال ديفكت. الفنتريكولار سيبتال ديفكت او الفي اس دي. طب ده بيعمل ازاي ميرمر؟ تقول لي يا دكتور تعالى نشوف السيبتم الانترفنتريكولار سيبتم اللي مقفول ده ونقول اثناء الدياستول الرايت فنتريكولار بريشر 0 والليفت فنتريكولار بريشر 0. عشان كده مفيش فلول البلاد اثناء ايه؟ اثناء الدياستول. لكن اثناء السيستول اول ما يحصل سلايت كونتراكشن الفنتريكولار رول اثناء الايزوفوليومتريك كونتراكشن يروح الرايت فنتريكولار بريشر يعلى، لكن الليفت فنتريكولار بريشر يعلى 3 اضعاف. وليه؟ نرجع نقول تاني، عشان خاطر الليفت فنتريكولار سيكنس اكتر من الرايت فنتريكولار سيكنس 3 مرات. فلو قلنا ان اثناء الايزوفوليومتريك كونتراكشن الرايت فنتريكولار بريشر يبقى 5، يبقى الليفت فنتريكولار بريشر يبقى 15. لو الرايت فنتريكولار بريشر بقى 10 يبقى الليفت فنتريكولار بريشر يبقى 30. ده يخلي البلاد يبقى شيفتد من الليفت فنتريكل ناحيه مين؟ ناحيه الرايت فنتريكل، وده بيبدا من اول الايزوفوليومتريك كونتراكشن اللي الاصل ان الفنتريكل المفروض يبقى مقفول على نفسه. فلما نبتدي نوصل للرابد ايجكشن والسلو ايجكشن هتلاقي ان الرايت فنتريكل ليه نورمال باس واي ماشي ناحيه البلمونري ارتري، لكن الليفت فنتريكولار ايه؟ بيدفع في الاورطه ويدفع في الايه؟ في الابنورمال شانت. هذا الشانت هو اللي يسبب حدوث ايه؟ التربلنس اوف بلاد فيحدث ما يسمى بالبان سيستوليك ميرمر. تقوم تقول لي طب يعني صوت الفي اس دي ده انا بسمعه فين؟ اقول لك هتسمعه في الليفت باراسترنال اريا. يبقى صوت الميترال ريجيرج بيتسمع على الميترال اريا وليه بروباجيشن ناحيه الاكزيلا، وصوت الترايكاسبيد ريجيرج يتسمع على الترايكاسبيد اريا وبيزيد مع الانسبيريشن، وصوت الفي اس دي ده بيتسمع على الليفت باراسترنال اريا، والثلاثه بان سيستوليك ميرمر. على عجاله اذكر الايجكشن سيستوليك. ايجكشن يعني اثناء مرحله الايجكشن. احنا قلنا دلوقتي صوت الميرمر يظهر امتى؟ تقول لي حضرتك لو البلاد مشي في نارو باسوي او مشي في ابنورمال باسوي يعمل تيربلانس تطلع الصوت اللي انا لو سمعته بالسماعه يطلع لغط او ميرمر، ولو حسيته بايدي يطلع ايه؟ يطلع سريل. احنا اللي بنتكلم فيه ده كله مين؟ السيستوليك ميرمر، لسه ما دخلناش في الدياستوليك ميرمر. طب وانت اتعرفت على السيستول منين؟ تقول لي يا دكتور احط سماعتي على الميترال اريا وابتدي اعمل تايمينج، فالصوت اللي يجي مع طلعه البلس ده صوت الفيرست هارت ساوند يبقى اللي بعده السيستول. ولو حطيت سماعتي على الاورطه ولا البلمونري اريا واعمل تايمينج، الصوت اللي يجي مع نزله البلس ده صوت السكند هارت ساوند، او الصوت اللي يجي مع طلعه البلس ده الفيرست يبقى الثاني هو ايه؟ هو السكند هارت ساوند. هذه الاصوات اللي احنا بنسمعها اللي بنقول على الميرمر كلها سيستوليك. دلوقتي سمعنا البان اللي هو مال السيستول بالكامل واخد 3 من 10 من الثانيه. طب امال الايجكشن يجي فين؟ تقول لي حضرتك بيجي في الاورتيك ستينوزس وفي البلمونري ستينوزس. الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس. طب تعالوا نشوف كده ايه اللي هيحصل. نقول والله هنعمل للعيان ده اورتيك ستينوزس، ضيق في الصمام الاورطي، وبعدين هنبص على الفنتركل اثناء الايه؟ اثناء الكونتراكشن. هنقول ات ذا اند اوف ذا ستول الفنتركل از فولي ريلاكسد، وبعدين الميترال والترايكاسبيد فالف مفتوحين. طب والاورطه والبلمونري فالف مقفولين.
طب هو الفالف اللي فيه ستينوزس يبان لما يفتح ولا يبان وهو مقفول؟ طبعا يبان لما يفتح. اذا طول ما الاورطه والبلمونري فالف قافلين مفيش اي مشكله. طب هيفتحوا امتى؟ نبص نقول at the end of the stall الفنتركل is fully relaxed والبريشر زيرو بريشر والميترال والترايكاسبيد فالف مفتوحين والاورطه والبلمونري فالف ستيل كلوز. يبدا السيستول بالايزوفوليومتريك كونتراكشن اللي يروح قافل الميترال والترايكاسبيد فالف. هنا مشكله؟ مفيش اي مشكله. صار الفنتركل كلوزد كافيتي فول اوف بلاد. صار الفنتركل كلوزد كافيتي فول اوف بلاد، بعدها على طول يبتدي ايه؟ يبتدي يزيد الكونتراكشن اللي يروح عامل ايه؟ يروح فاتح الاورطه والبلمونري فالف عشان يحصل رابط فلول البلاد اللي في الليفت فنتركل ناحيه الاورطه واللي في الرايت فنتركل ناحيه البلمونري ارتري. فلما كان الاورطه مليان بالبلاد، الليفت فنتركل مليان بلاد وعاوز يدفع في الاورطه، فالاورطه ايه؟ نارو، فمرور البلاد في نارو فالف يروح يعمل صوت تيربلنس اوف بلاد يقولوا عليه ايجيكشن. طب هو ليه سموه ايجيكشن سيستوليك؟ لانه جاي مع الايجيكشن اوف بلاد فلو من الليفت فنتركل ناحيه من الاورطه. طب صوت الميموري الايجيكشن ده زي صوت البان؟ تقول لي لا، صوت البان بدا من اول الايزوفوليومتريك كونتراكشن، لكن صوت الايجيكشن بيبدا من اول مرحله الرابيد ايجيكشن ويكمل ايه في السلو ايجيكشن لغايه ما ينتهي ايه السيستول. يبقى اذا الايجيكشن سيستوليك بيبان مع الاورتيك ستينوزس ويبان مع البلمونري ستينوزس. اكتفي بهذا القدر وابتدي اتكلم عنهم ان شاء الله في المحاضره الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.